المشروع هذايا خرج من شركة معناتها الفكرة من شركة ديليزانون أنه تكون وتأثر الفلاحة متاعها في تونس. نعرفوا السيكتور تاع الحليب متركز على الفلاح الصغير. الفلاح الصغير 95% اليوم في تونس فلاح صغار. فلاح صغير يعني أقل من 5 أقل من 10 بقرات. دونك لو سيكتور اي تري ديليكا، يلزمنا نستحفظوا عليه الفلاح هذا. دونك ديليزانون جات للفلاح حتى على ذمته مهندسين فنيين يزوروه يكونوه يعلموه التقنيات الجديدة. اليوم بعد 3 سنين وكما اليوم شفنا النتائج اللي شفناهم في الندوة الصحفية اليوم اللي وصل للفلاح الصغير حقق البرودكتيفيتي انتاجيه معناتها بلس 60%. يعني المعدل الناسيونال نعرفوه في تونس 9-10 ايترات البقره تعطي في النهار، اليوم وصلنا 15 و16 وورينا حتى اكثر، لكن هذا معدل. كيف ضغطنا على التكاليف سورتو في التغذيه بالتقنيات، كيف شنو اللي يزرع كيفاش، هذا الكل تعلموا في التكوين مع الفنيين. يطبق، ما نقولوش الفلاح ما يطبقش، يعطيهم الصحه. الناس طبقت شوي صبر، خاطر ما كاين معناتها مش حاجه مي سي با دي بروجي كور تيرم. هذوما اليوم حكينا عليهم بعد 3 سنين، شفنا النتائج بعد 3 سنين. مي النتائج معناتها اليوم رينا دي ريزولتا اكسبسيونيل. اون بروميير في تونس اللي ديليزانون حطت لي مينيتون كوليكتيف بور لي بتي زيلفور. هذه حاجه جديده وان شاء الله الناس الكل يتبعونا فيها باش نحسنوا الحليب في تونس، انتاج الحليب اللي بحذا الفلاحه. يعني دون لي فيلاج نجيو نحطوا ان ميني تونك 15-20 فلاح يصبوا حليبهم صباح وعشيه. هذا مكننا باش ناخذوا حليب جوده عاليه. وفي الحليب نتاع الفلاح الصغير يضاهي الحليب نتاع الفلاح الكبير اللي عنده ضيعه كبيره. واليوم نجم نكونوا كونكورونسيال على المارشي انترناسيونال ويكون عندنا ان لي اكسبورتابل اون كاليتي دو برودوي فيني. اليوم ان شاء الله معناتها نزيدوا نقدموا، نحن ديجا معروفين بالجوده وبجوده البرودوي نتاع ديليس وديليزانون. اليوم باش تكون الجوده احسن والبرودوي فيني باش نقدموه باش يكون احسن للمستهلك التونسي. كل فلاح صغير تعرف كميات صغيره تاع حليب هو تابع مجمع تاع حليب. نحن المجامع تاع حليب اللي عندها شراكه مع ديليزانون عندها الحق باش تدخل في المنظومه هذيا ويدخلوا في المشروع هذايا. والفلاح الصغير نتاع المجمع هذاك ينجم يتمتع بالليزافونتاج هذوما ويدخل معنا في المشروع مرحبا به. وعندنا طلبات كبيره اليوم، لكن مازالت المسيره طويله ماهيش باش تقف. هذايا هو المستقبل نتاع السيكتور تاع الحليب، يلزمنا نخدموا بالطريقه هذيا. وشفنا اليوم لي تيمونياج، شفنا فلاحه تحكي من القلب كيفاش كانت باش تخلي السيكتور هذايا ورجعت وتشجعت، وخاصه الشباب اللي يقعد في بلاصتو، الشباب اللي يقعد في المناطق الداخليه ما يهبطش للعاصمه وما ياخذش فلوكه ويهرب لبرا. هذا الهدف نتاعنا، وان شاء الله نكونوا حققنا اون بارتي، وان شاء الله مازال المشروع متواصل ونمسوا ولايات اخرى. الفلاح هذايا يقدم الدعم للمربين للصغار، الفلاحه الصغار، دونك يعاونهم باش اترافير لا فورماسيون اي دو لونكادرمون باش يكبروا المشاريع نتاعهم وباش يردوها بلو فيابل، دونك بور اغمونتي لا برودكتيفيتي اي لا رونتابيليتي دي زيلفور هذوما. عند لي زيلفور هذوما احنا بدينا في الكاف ومن بعد تعدينا المرناقيه دونك سيدي ثابت، من بعد مرناق منزل تميم وجندوبه. دونك هذوما 1500 فلاح اونكادري اكطويلمون. واحنا نحكوا على الرونتابيليتي عند الفلاح. بالنسبه لنا احنا كديليز دانون ولا حتى بالنسبه للمجامع اللي نتعاملوا معاهم، اكثر حاجه اللي بالنسبه لنا احنا مهمه انه الفلاح يكون سوليد باش يواصل. والله بديت في تربية الأبقار دوبوي لونتون. عرضتنا برشا مصاعب بالطبيعة، بويسكو نخدموا بطريقة ماهيش عصرية، وكثرت بالطبيعة المشاكل لأنه الواحد ولا مش يركز على بروجيات أخرى ويخلي المشروع هذا يتخلى عليه. المشروع اللي تبدل بريس كل شيء تبدل. علاش؟ كنا احنا نخدم بطريقة تقليدية اللي نعرفوه، لكن نظر اللي طريقة اللي نخدموا بها غلط. ولات الطريقة الجديدة هي أمور ملموسة فيها نتيجة. علاش؟ كنا نخدموا بأمور ماهيش علمية، تو كنا نخدموا بأمور علمية. النتائج بالطبيعة الوفرة نتاع الكونتيتي، كانت الكونتيتي بار اكزومبل البقرة تعطيك 10 لترات ولا تعطيك 15. كانت الكاليتي، حتى في الكاليتي معناها تجينا المعلومة اللي الكاليتي ولات خير، خاطرهم عندهم ديزاباري يعملوا كالكول بتاع جارم في الحليب.
وصافا من كنت مش نبدل البروجي كومبليتمون مش نخلي عليه ولا نرجع انا ومش نحاول نطوروا في البروجي. Taïsir, au sein du projet Ahlibna, agit à deux niveaux essentiellement. D'abord, les conseillers élevage qui rentrent dans le métier et qui accompagnent et qui donnent des conseils aux éleveurs, c'est le personnel Taïsir Conseil. Donc, nous rentrons dans le cœur du métier de ces éleveurs. Ensuite, parce que la technicité et le métier ne suffit pas toujours, il faut aussi avoir les moyens financiers, que c'est difficile pour ces éleveurs d'accéder à des moyens financiers adéquats, qu'à travers notre société Taïsir Microfinance, nous leur permettant d'avoir ces accès-là. Et donc, ils peuvent avoir des besoins. Nous sommes de toute façon toujours à l'écoute de nos clients et nous revoyons avec eux leurs besoins en termes d'amélioration de bâtiments, d'augmentation de cheptel, de financement de foin quand c'est la saison et d'améliorer toute leur ferme, tout l'élevage qu'ils peuvent avoir. La Tunisie est un des premiers pays. C'est le pays pionnier pour les projets du fonds écosystème qui ont été financés par le fonds écosystème. En fait, au départ, quand on a lancé le fonds, on a fait un appel au projet et la Tunisie et l'équipe tunisienne a été le premier à répondre à cet appel. Et on a financé ce projet par le fonds écosystème qui est un fonds d'intérêt général qui permet de répondre à un enjeu business et de renforcer notre business dans les pays où interviennent nos filiales et en même temps qui crée une valeur sociale importante pour les communautés locales, dans le cas de Ahlibna, pour les fermiers, en les rendant plus résilients, en leur donnant de l'expertise et en rendant leurs exploitations plus pérennes.